صباح الخير، كي صبحتوا؟ مزيان؟ لاباس عليكم؟ ما عرفتش شنو واقع ليا انا، ولكن خا هكا كنحس بالراحة فاش كيشدوا بنتي في السبيطار. اللي كيعطيني على النعاس، ما عرفتش علاش كنولي غير كنوض. لا لاحظتوها، انا ابسط حاجة كنضحك معكم فيها واخا نكون في السبيطار، ماشي حيت انا مألمه ولا مأزمه ولا، بالعكس الحمد لله على كل حال. وصبحه واحد الشتيوه. بغيت نقول لكم بلي انا نهار اللي كنجلسوا في السبيطار كنولي نعس مزيان. زعما شنو السبب؟ واش كنرتاح ما نشقى؟ واش بالي كيكون مرتاح من جيت بنتي ولا شنو؟ ما فهمتش. حيت شوفوا لدرجة عينيا راه يبانوا ليكم. عينيا بوقن بالنعاس. واحد الراحه كنحس بيها فاش كنكون في السبيطار. واش tension كيطيح ليه ولا ما نعرف ولا ما انا بيدي ما عرفت شنو. يشوفوني نقول لك انا نعاس. انا في داري ما كنعسش بزاف، والله ما كنعس بزاف. vrai كنعس بكري، انا 11 كاع على جبرتني 11 فايقه، كنعتبر راسي سهرانه. وديما كنفيق انا قبل 5. 5 كيصوني عندي تليفون وولفت عليه، كنفيق انا قبل منهم بشي 10 دقائق هكا، كنفيق قبل 5. ولكن من كنجي لهنا قسما بالله ويشوفوني على هذيك الحالة نقول لك هذه ما كتفيقش. كنعس واحد النعسه، تخيلي ما كنتقلبش للجهة اللي كنعس عليها، كنبقى عليها حتى الصباح، كنجبرها تتنمل عليا، ما كنتقلبش نهائيا. المهم كي صبحتوا نتوما؟ كي دايرين؟ انا جيت نفطر معاكم من بعد ما جاو خداو ليها الدم اليوم اثنين، جاو خداو ليها الدم باش يديروا ليها عاوتاني تحاليل ونشوفوا. يا ربي يا ربي يقولوا لي راها مزيان وصافي راه غادي نخرجوا. دوشوا ليها، بدلوا ليها، انا مشط ليها شعرها، بدلوا ليها صويره وكل شيء. يلا خرجوا وقال لك باقا ما تفطرش، هي ما تفطرش دابا، ما عطاوها حتى شي حاجة ديال الماكلة حتى يشوفوا التحاليل. وانا جلست نفطر معاكم. جابوا لي قهوة وجابوا لي الخبز وجابوا لي هذا راه زعما فطور اسباني. كيجيبوا لك الطوماطي هنايا محكوكه وكيجيبوا لك هنا زيت العود. انا هادو كنجمعهم كنديهم معايا للدار، حتى دابا المرة كنجمعهم. هادي اختي راه زيت حره، شتيها راه فيها قيمة جوج عويشقات، ولا راه فوق الشليضه راه هي هذيك. واش انا نضيع اختي؟ راه زيت واعر، الزيت راه صحي وانت نجمع فيه. اختي ما تنقدرش مطيشه وزيت الزيتون، مازال زيت الزيتون تقدري، وانا اختي ما قادراش ندوزها بهادو. ولا واحد الويمينات جبتهم معايا البارح دابا ندوزو، وجابوا لي عز زبيده. عندي الزبدة في الدار، كنت عز الزبدة بلديه البارح حيت ما جاتش. اختي رانا جالسة تنفكر في الكوكوط. البارح قريت تعاليقكم كاملين، قلتوا لي دنيا ما تلوحيش الكوكوط، فاش ترجعي حليها بال clamonette. واش كيصحابكم انا عندي الدراري ال clamonette؟ كندير نحلها بال clamonette يا اختي، مستحيل تفتح ليا. ولا عقلت يقول لي جمعيها هكاك بمرقتها، نصيفطها من المغرب دير هاد المعلم يفتحها لها بحال الضوء طياب بنتها. تخيلوا نصيفطها لامي بمرقتها. بحال والو. شتا خايف من السما. يا رب تسهل عليا يا ربي، وانت اللي عالم شنو كاين في قلبي يا رب الحبيب. هاد الشيء اللي كطيح شافي ليا بنيتي يا ربي. عندي حلم واحد نشوفها صحيحه، ما تبقاش تمشي للسبيطار يا ربي الحبيب. يا ربي وقفها على رجليها يا ربي، وحميني انا وبنيتي يا سيدي يا ربي، وجميع المسلمين يا ربي. يا اللي كتنزل علينا هاد الخير يا ربي، يا اللي كتنزل علينا هاد الخير، نزل الرحمة على بنيتي يا ربي. يا اللي كتنزل علينا هاد الخير، نزل الشفاء على بنيتي. انا جالسة كنضرب الخبز حرفي مزيان. اختي الخبز حرفي شحال ما كليتو. ملي تنجي للسبيطار تناكل الخبز حرفي. بالحق الزايغه عندك الزبده، عندك ال confiture، عندك كلشي، مخليه جايك الزمطي. تما مسكنا جايب لي galletas galletas ماريا اللي قلت لكم عليها. ماريا في كل محضر تحضر، دايرين معاها contrat ديما تجي، درجة ما بقاش نحملها ولات نفضل الخبز حرفي عليها. ماشي ما كتعجبنيش، حلوة بزاف. البرد اختي تاع الدار. الدار، قولي لي الدار، الكوكوط اللي كنطيب فيها، وهي رمضان جاي. انا فيما كنتفكر الكوكوط كنتفقص. ويلي كوكوطي، ما عرفتش كتصايب هذيك العروه. ناري ميمتي، ترزيت عوينه وطرقت. انا ملاحظاها فيما نكون مزروبه ولا مشطونه ولا بالي مبرمج ولا شي حاجة كنزرب فيها، يا تهرس يا تفرقع يا وقع فيها شي كارثه. انا اختي انا صافي نقرر ما نبقاش نزرب على خاطري، اللي دارها ربي هي اللي كاين. ما هنا ما زربني، انا خرجت على الكويكات ديالي. كويكات اللي نافعني في اللحم. بصراحة برا ليا بنتي تا نخرج نمشي نشري وحده اخرى الفقصه. هذيك مسكينه اراك ما ضربت معايا، كنزيد داك المرة كطيح ليها. بلاتي نعلمك تصوني عليهم، بلاتي نصوني عليهم. سالا ليها صوير كنبرك هنا. صونيت عليهم. بومبا كتسمع فيها وتتقول لك شنو كاين. كنا هنا قبل كانت ملاك، سواء ما تكون هنايا ولا من كتكون في الدار كيجيبوا لها معلم. الا كانت هنايا راه كيكون عندها المعلم ديالها اللي هو محسوب على السبيطار، كيطلع للبيت وكيجلس يجيب كرسي حداها ولا معلمه وكيجلس وكيبقى يعلمها هذاك الشيء اللي زعما اللي عيفوتها في المدرسة. ولا كانت عاوتاني الدار عطاوها التا ومدرسة في الدار ثاني عطاوها التا. لا كانت هنايا في السبيطار عطاوها التا تمشي للدار، ولكن كيقول لك ما تلاقاش مع الناس، كيحبسوها في الدار بحال ingresada في الدار. اش كيديروا؟ كيصيفطوا المعلم ديال هنا لعندها يبقى يجي لعندها. دابا من صونا صويروجات، حيت حنا دخلنا نهار الجمعة بدلوا ال système، كل مرة كتلقي ال système تبدل جديد. اش داروا؟ حنا جينا نهار الجمعة ياك، وصباح السبت الحد، انا ما عارفه ال système ديالهم جديد، كل مرة كيغيروا. دابا جات عندي قالت لي بلا انا صحاب يجي المعلم هنايا، قالت لي بلي راه هنا داروا واحد البلاصة خصوها واحد كيما ثلاثة البيوت ولا واحد صالون كبير، لقاوهم كاملين وداروا فيهم كراسة وداروا معلم واحد كاع المرضى غيقريهم في مرة واحدة. يعني بحال مثلا مع 10 غيدخلوا، واخا هكاك بصويروك بكامشك فيما كنتي في كامه غيجروك بها، كنتي في كرسي نتاع قاعد يجبدوك فيه بصويراك بخيوطك غيدوك لتم تساتفوا حتى خوتك المخيطين كاملين، والمعلم معاكم معلم واحد يهضر معاكم. ولكن حيت في السبيطار كاين الناس اللي مراض عندهم عمليات ولكن عندهم عقل، وكاين الناس اللي مراض عقلهم ومراض كلشي. كاين جوج اقسام، القسم واحد ديال الامراض ديال الناس المراض اللي حتى في راسهم مساكن، كاين غير اللي مراض جسديا ولكن عقلهم كيفهم. وجات انا كتسولني قالت لي زعما بنتي واش كتعرف كلشي ولا لا، وبقيت كنعاود ليها الظروف تاع بنتي كي دايرة باش تعرف ان قسم يحطوها. دابا القسم اللي تقيد فيه دابا هي اللي فين ما ندخلو. قلت لها واخا المعلم اللي خصو يجي يدها وهي مجبده، قالت لك هكا كيديوها مجبده. هنا في نفس ال planta في نفس ماشي تخرج من السبيطار. السبيطار كل طابق مثلا هنا ديال موالي الكلاوي كاينه قسم فين يقراو، قسم ديال اللي كيعرفوا، وقسم حدا ديال اللي ما كيعرفوش. المرض راه عندهم نفس المرض. شنو اخر غيديروا غير كمامات، والمعلم داير كمامه والدراري دايرين كمامه، الامهات يبقاو في البيوت، غيجي المسؤول بهم غيخرجها يدخلها لسميتو. دابا باش تتسجلها بصح نخرجهم. وزوينه هكا، ولكن انا نشوف حسن كل معلم يجي. واقيلا مساكن ما قدهمش المعلمين، كل مريض خصو معلم، راه كل مريض كيديروا له معلم. بالحق ما تيقولوش معنا كامل بين هذاك المريض كيتسارع على داك المعلم كيتسارع عليهم على ساعة، كيقراو مع ساعة. بحال دابا. مالك لا جات عندها مع 11، لا جات مع 10 تخرج مع 11، ولا جات مع 11 تخرج مع 12، كتمشي عند واحد اخرى تتبقى الدور حتى العشيه. كل كتجي قرايتها نص نهار الاخر، فهمتي؟ ما تتقولش عندو نهار كامل تقري فيه واحد واحد، ولكن سويعه تيجيو لك سويعه باش فهمتي؟ شوف انا جالسة كندير، تفكرت قلت مع ناكلهاش وليتها، تفكرت كنا كنديرهم كنا صغار، كانت امي تديرها لنا بالخبز. كتشد لك الخبز وتتحط لك في الزلافه، تفرتل هذيك اللبابه وتكب لك عليها اتاي وتدعقها تدعقها، تتولي حلوة عند زيناتها مع اتاي حلو، تيولي قولها بسكويت، قولها سيريلاك، اعطي لقلبك. تفكرت المعاينة. الفيديوهات كنحطهم لكم كنكون في الدار، كنتفقص وكيطلع ليا الدم. انا اختي عاد تنحطو تيدير الطرح تيتلاح. والله لا انا قسما بالله كبغاو السطح عندهم خاوي، والسطح عندهم شحال كبير، السطح عندهم قدو قداش كبير، حق ربي كعطاوني رايده، كعطاوني 10 متر عقد. هاد البيت راه اكثر من 10 متر كعطاوه ليا، كبنيت راسي كبنيت فيه ديك دار. انا قصرنا في السطح عندهم الويفي ما نخلصوش وقريب ليا، فيما مالك ضرها شي حاجة نهبط كنجري نعيطها من التحت، نعيط على الدكتور ديالها فيكتور واش نهبط ولا طلع. والله بصام ويلي على بصام تخيلتي بزاف. إيه تبارك الله. نخرج نوريكم شتا من الباركار الباركو اشتا تتبزبز تبارك الله. قالك الامطار غزيرة. شفت المغرب مساكن القصر الكبير النواحي ديالنا، يا ربي عتقهم يا ربي. اجي شنو نوريكم شتا، شنو نوريكم. شوفوا تبارك الله هذا البار، شوف ها الباب شو، وكاينه باب، كاينه باب وموراه باب، وعاد الباركو وعاد هذاك سميتو. شوف شوف شوفي راه شتا فين، ورا الامطار غزيرة يا اختي، ورا الامطار راه اليوم راه انذار. شي بغيت نحل نخرج اختي، خفت بنتي تدخل عندها البرد. هذا هو الباركو اللي قلت لكم عليه، شتي شحال كبير، شوفي قداش. وليد راه اختي سكنه هنا، راه سكنه مخيرة، دير لي هذاك الميكا من الفوق، زعما الا بغاو شي حد يحط الكاروكوش ديالو. انا اختي حاطه الكارو ديالي هنا، فين نخرجو تم. دخلنا عليكم بالله هاد الشتا وهاد البرد، واش بغيت تاكلي كايطاس اختي؟ انا هاد الشتا انا ما نكذبش عليكم، انا في البرد كنبرع راسي، انا في البرد تناكل ديال الصيف وديال اختي. هاد العام جاي رمضان، انا في رمضان ما تنقدر. هاد رمضان هاد العام الشتا بحال هكايا في رمضان ما كاينش اختي. الحريره جات في وقتها، الحريره تتبغي البرد. الحريره نهار ندير كسكس الفطور نسخن فيه يدي، نهار الرفيسه، نهار الحريره، نهار خلينا من داك اللعب وداك القليوه هذاك ما كاينش. طاجين شي حاجة فين نسخن يدي، من يدي تسخن، منها كرشي تسخن. بيصاره اي حاجة تتشرب وتتلقم نديرها في هذا رمضان. انا اختي في البرد قسما بالله ما نكذب عليك، عارفين الماكلة اللي كندير؟ هذاك الشيء البلدي السخون كندير شي حاجة على بسطيله، ما عنديش معاها، ماشي ما عنديش معاها، انا ما عنديش مع الحاجة الصعيبه، الحاجة الصعيبه ما تنحملهاش. انا تنشي على السهلة وربي تيسهل عليا، حق ربي ما عنديش مع داك الشيء بسطيله اختي. الوراق تتبقاي تقلبي وتتبقاي تحشي وتجمعي كاين اللي كتجي ساهله، انا ما تجينيش شي ساهله سبحان الله. شي حاجة تترون تتحط في الكاميله وتسدي عليها الكوكوط، ناري بلا ما نذكر الكوكوط، تفكرت كوكوطي مشات ليا. يا رب الحبيب، يا رب العوض من عندك، العوض من عندك يا ربي. شحال دايرة كنت شريت هذيك ماشي غالية، شريت انا شريتها ب25 واقيلا، كتبقى شريتها ب25 اورو. باش نقلب على شي وحيده قدها. دابا نشري هذيك ديال مونينيكس، مونينيكس سميتها، هذيك اللي تيكونوا فيها بحال النقيطات سميتها مونينيكس، هذيك اللي وقع لها نشريها. انا اصلا كنت حامقه عليها، وهي جات هذه الساعة ما كتبتش. دابا تنفكر كيفاش نخرج منها ديك المرقه ونصيفطها لامي تلصق لها عروة في المغرب وديرها حتى هي راه ما عندهاش. واش داني جبت الشهوة تفكرت كوكوتي ايوا غنجبرها حماضت. الله يجعل تكون لي من مغفر الذنوب. اهم حاجة ايه بسم الله الرحمن الرحيم، اكتشفت ان ودني كبيرة. إيه. وشوف اختي ودني شاده من ناظر تنواضر، كنت عساتراها ضعافيت مبقيتش كناكل. والله تساترني الزيف، حق ربي تساترني ودني قردة. ما عرفت القردة عندها الودنين ولا لا. بسم الله الرحمن الرحيم. واش القردة عندها ودنين؟ كاع ما طاحش بالي واش عندها ودنين ولا متخيلتهاش. شكون اللي عنده ودنين كبيرة؟ حمار. ناري داك نعير راسي تاني نمشيو طارو ليا الودنين. يلا طيرت ودن الكوكوطه نزيد ودنيا تا هما. والله تا مستورة انايا يا اختي ربي الحبيب. الله يجعلها لنا من موفر الذنوب. الشباكيه اللي حطيت لكم كامل ضحكتوا عليا قلتوا لي هذه حلوة الغرف ماشي شباكيه والرايشه لبا. انا في المغرب راني معاوده لكم قصة، انا في المغرب ما عمري طيبت، ما عمري شفت الطياب كي داير. وريتها لبا واحد ما فرح بها، قال لي فرحي وسعدي وبنتي ولات مرا وقلطه ولات درنا الشباكيه. قال لي عرفتي تيصبغني باش نعاود. توحشتهم ساكن دارنا عندهم الفيضان، يا ربي يحميهم ويحمي كاع هذوك المسلمين اللي تما. انت دارنا ما جوش في القصر الكبير، دارنا في واحد العربية حدا القصر الكبير، ولكن حتى هما عندهم الشتا بزاف. والقصر الكبير تفرع واحد الواد، البحر ديال العرايش دفع وزاد على واحد الواد وكحشوا على واحد الواد سميتو لوكس وعطاهم وصيفط لهم هذاك المياه كاملة. وهذوك الناس اللي في القصر اللي عندو شي عائلة في داك الدوار ديالنا طلعوا بحالاتهم، طلعوا مساكن الله يفرجها عليهم. جدة عندها واحد الدار في كازا ما ردها الماء ولا باقي بالحق مساكن فيها حتى واحد مهجورة، ما عرفت شحال من عام وهي مهجورة. انا اللي مطرني كلشي. عرفتي شحال كليت؟ شحال دابا؟ قولي 11 دابا ياك. وانا جالسة نهضر معاكم نمشي ونجي ونرجع ناكل الخبز اللي بقى ليا ناكل به الليمون اللي شفتو البارح. ما عرفتش كنت كنقول لكم، لقيت هذاك النهار لقيت مرا في السبيطار، لقيت مرا في اورخيسيم، كنت يلاه ندخل بنتي مسكينه حتى هي عندها وليدها مريض، يا ربي شافيهم. ومسكينه شافتني عرفتني قالت لي كنتفرج فيك في تيك توك. هذه حالتنا. مالها دابا؟ بومبا. انا خدامه عساس هكا تنقيل اجو سيرو. حتى بالليل من بعد ما كليت خضريه باش جيت نكمل هذا ليت والله تمليت عييت شوية وناكل رجليا تما. وي غنتفرقع بالماكله باقا مشبعت، ماشي مشبعت بحالي باغية نشغل عقلي بشي حاجة، باغية نعس. انا ما كيجينيش نعس بالنهار بالحق، بالليل كنطيح دوده ما عرفتش، باغا ندير شي حاجة ما عرفتش شنو هي. الشتا ما عندناش فين نخرجوا. قال نوض ندخل الحمام نضربها بشي دوشه. هز معايا حوايجي البارح. هاد الوقيته تيدخل الطبيب، خفت ندخل الحمام يدوز الطبيب. يا ربي قولي نشوف بحالنا. الامهات اللي في السبيطار بحالي، خذوا نفس طويل، ديروا بحال الحبس. حق ربيتي بحال الحبس، غير الحبس فيه الحراس وهنايا هنا كاين الحراس. شنو هو الفرق؟ بحال غير الحبس تكوني بصحتك وهنا بلا صحة. خويتو اليوم تجيني ستريسيره. هذا فيه الضوء. كاين الضوء واخا باقي يلاه نص نهار. هذاك سميتو قالك عاد جا الفيضان، الله يستر الله يحفظ. بعدا حنا في السبيطار ترى غرقنا بعدا عندهم. واش من طبق هذا؟ طبق ثالث. لا حنا قراب الارض. واحد المرة دخل الماء لهنا قسما بالله، داز في الاخبار. دخل هنايا الماء. بزاف البضاعة باينة. عبرني قلت كليت القهوة، كليت الخبز، كليت الليمون دوزت بالخبز، كليت الشوكولاط، كليت كاخا ديال شيبس، بديت في الاخرى نسيت كليت شي حاجة اخرين ما عرفت شنو. الملال اختي جالسة في السبيطار شنو الدبان. قالوا نديرو لنا صاله، حطونا الكارطه ولا راكم جابوا لنا على الخيط نجيو لهم شي فريرشات. حنا الامهات اللي جالسين في السبيطار والله حتى كنضيعوا الوقت. كون دابا داروا لنا واحد الصاله وجابوا لينا تمايا الخيط وجابوا لنا اختي واللي جيت مع بنتها مريضه دخلت نجنا فراشه ولا جوج ولا هذيك ملايات، ما نخرجوا من هنا تنخليو لهم مشروع والله تنضيع لنا. كي جالس هنا بالشهوره واعوام. خصهم يفكروا في هادشي والله. خص اي سبيطار يديرها، يكون عندهم واحد المعمل بحال الحباسه. الحباسه اش كيديروا مساكن ملي كيشدوهم كيكونوا دايرين لهم واحد الصنعة. هنا كان خاصهم باش ما نملوش يشدوا واحد بلاصة ويديروا فيها شي متجر، شي حاجة كيف ما كان خدمة. انا قلت الفرارش هذاك الشيء اللي جا في بالي، اي مصنع يديروه هنا. واللي جالس مع وليداتو راه الدريري راه مريض في بلايصتو كيتعالج، وانتي ديري شي خدمة باش تفيدي الدولة. جالسة تلقى مراودك تما. نقول الحق والله انا كرا اغنى دولة، كون الدولة اللي فكرت في هذا المشروع اللي قلت كرا اغنى دولة. عندي الافكار ما عنديش على الفلوس. واش غندير بالفلوس وسط الافكار؟ خصني نطبق زعما ما تكونش طاحت عليهم نمشي نقولها لهم. ما بغاوش يديروها. يقول لك كل مريض خص حدا همو واعا ولدي، ويدخلونا في شي واحد يكون كل واحد عنده خدمته. بحال دابا انا هنايا يجيبوا لي يكون صايب لهم شي حاجة، جالسة شنو نصايب لهم؟ شنو هي الحاجة كتصايب؟ نصايب لهم الراندا، نصايب لهم دوك العقود يديرهم في الجلال. او ما عرف. احنا قاعدين كنسحقوا في الخبز. كيتهلاو هنا هذاك الشيء علاش. الصباح خرجوني على الحال. قولي لي انت ما درتيش في دارك، قالك عاد ديري في السبيطار. دابا عينك واش عبرني. الحمد لله على نعمه ربي، والله الحمد لله. كتبان لكم الشتا ولا ما كتبان لكمش الشتا؟ راها هذيك الرقيقة اللي دايرة بحال الضبابه وراه هب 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 هب. تبارك الله، صلاة على النبي، تبارك الله. كنا نمشي نعيط على با تنشوف واش غرق ولا باقي. با قال لك بينا مسكين، قال لي على بنيتي لا تقطع ال réseau، ما تخافيش علينا، راه ال réseau كيمشي ويجي. قلت له كيفاش ما نخافش عليكم؟ هو انت تغرقوا وما عندناش سطح، حنا في دارنا ما عندناش دار فوق دار، عندنا دار وجينا في هبطه. إيه ولا لحق عندهم الماء. مشيت على القبة في الرباط، با ماشي تيعوام. يا ناري نسيت ما قلت لهمش، نقول لهم ديروا قنانب، ربطوهم في السواري وربطوا راسكم باش لا جا الماء كحش يبقاو هما مربوطين. فكرة باش ما يديمش الماء. نمشي نقولها، نمشي نعيط لهم دابا نقول لهم ربطوا راسكم. مرت اختي كلشي التيك توك دابا كلشي تيطلع ليا، لا في التيك توك ولا هنايا اليوتيوب دابا كلشي كيطلع ليا المال المال المال. اختي خفت عليهم. نعست وفقت، كنت باغا ندوش ما دوشت ما والو. كنت كنتسنى الطبيب يجي يقول لنا شي اخبار مزيانه، يقول لنا باللي غادي نخرجوا ولا شي حاجة. قال لك باللي ما غادينش تخرجوا، باللي هذيك الكيراتينا ولا الكريتينا ولا كريتيتينا، شي مادة طالعه عندها في الكلوه اللي يدير لها الزراعة عندها، خاصها تبقى مازال عندهم باش تكون اكثر في حماية. حيت بنتي مع هذا البرد كتبقى تاخذ infections. وتخيلي الا كان غير شي حد فيه البرد ولا فيه السخانه، ولا حتى انا جبت البرد من الزنقة نقدر نعاديها، ولكن هي ماشي كتعادى غير بالرواح ولا شي حاجة، non، كتعادى لها هذيك الاعضاء اللي هما حاطين ليها. المهم قلت نستغفر الله ونقلب الطاقة من الخايب المزيان، حيت ما غادي يتغير والو. وانا هكاك بحال ولفت على السبيطار كيف ما قلت لكم، ما تفاجاتش. قال لي غتبقاو، قلت ليه انا ما كاين حتى شي مشكل نبقاو، منا زعما كبرنا عليها. وهنا جابوا لي هامي هامي، غادا نوريكم اشنو جابوا لي. انا قلت لكم ديما كنبقاو عايشين عندهم غير بالحوت الحوت الحوت، ونوريكم الماكلة ديالهم كيفاش دايرة. Vamos، هنا كيجيبوا لك هاد الوريقه هنايا كتقرايها، وهنايا لما لقيتي شي حاجة زعما ما كتاكليهاش تقدري تعلميهم، ولا هما حطوا لك شي حاجة هنا كانت زعما rara كيعلموا لك عليها بالحمر، بحال اللي كيحطوا الملك. نشوف هنا نقلل ريحته، وهذه هي. بلاتي نشوف هنايا شنو كاين. بسم الله، واش طيحت؟ بسم الله. المهم هاد زيت الزيتون انا ديما كنجمعو، راه قلتها لكم ياك، ديما عندهم هنا زيت الزيتون، في اي وقت يجيبوا لك زيت الزيتون. اختي تنخملوا هذا جوج بعويدات الخبيز اللي جلست عندهم دري الريجيم، شوية الخص باش زعما ما تغلاضيش، شوية ديال الحوت جوج حويتات. وهنايا نشوف شنو كاين. هنا كاين السوق، شوفي كي دايرة مزقه، الحق الحمد لله على نعمه ربي. الصوبه عرفتي هذيك الماكلة، هذيك الخضرة اللي تكون في قراعي، عرفتوها؟ هذوك الخضرة اللي تكونوا حاطينها في قرعات تيكونوا طايبين، هذه كيكبوها كيسخنوها وكيكبوها لك هنا. هذه انا بعدا ما يا ربي تسمح لي ما تناكلهاش لك، ليتها نرجع وقريعه على الماء. انا غادي ناكل غير هاد الحوت، وديك الساعة اصلا فيا شي جوع بزاف. انا ما كرهتش نقول لهم خليني نمشي للدار، يقولوا لي دكتي البارح مشيتي للدار، لي ما تمشي للدار ما يخلينيش اختي نمشي للدار. نتكمل ناكل هادشي اللي قسم الله، ناكل هادشي اللي قسم الله اختي ونطيح نتكمل. شنو مساكنه الدراري تيبكين، الله يجعلها مغفرة الذنوب. كانت جات ملاك، جات الطبيب ديالها، حيت قلت لكم باللي راه قال لك خاصها تمشي تقرا، ياك قلت لكم راه قال لكم يديوها كيف ما كان لها، حيت هنا داروا اقسام. جا الطبيب ديالها وقال لي باللي non ملاك ما تقدرش تمشي تقرا مع العواول الاخرين، واخا عندهم نفس المرض، كاين اللي عنده المناعة كاين اللي ما عندوش المناعة. ملاك ما عندهاش المناعة. قلت ليها شنو قالوا لي؟ قالوا لي بلي مالك خاصها تمشي تقرا مع العواول. قال لي حنا اللي كنعطيو الاذن شكون يمشي يقرا لتما وشكون ما يمشيش يقرا، وخا يكونوا دايرين ماسكاريا كيمشيو غير الناس اللي ما كيهزوش، واش هاد الشيء كيطيح، كيمشيو غير الناس اللي ما كيهزوش infections بالزربه، يعني كتكون عندهم المناعة شوية قويه، واخا عندهم نفس المرض. كل واحد مختلف، كاين اللي واخا كيكون مريض كتكون عنده المناعة ما شاء الله ربي يحميهم، كاين اللي ما كتكونش عنده. قال لي اصلا مالك جاية لهنا من ال infections اللي كتاخذ من عند الناس، مالك ما تتلاقى مع حتى شي حد، ما تدخل حتى شي هنا، ما تدخل حتى شي قسم مع الدراري. إيه ya está. قال لي باللي غدا هذاك المعلم ولا المعلمة اللي كيقريتهم يبقى يجيب لها الكتوبه هي الاولى، يحط لها ماشي كتوبه، داك الشيء فاش ترسم هذاك الشيء ديالهم تما، حيت كيعلقوا هذاك الوراق ديال المرضى. ومن بعد قال لي اللي كنقول لهم حنا سيروا تما، هما اللي يمشيو تما. اجي اختي ناكل ومشي اختي ندير ندوق هذه، ما عمري درتها، ما عمري عطيتها فرصه، ريحتها كطمن عمري ندوق هذه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب راه نعمتك يا ربي وسمح ليا. جلست شهر فراسكم انا من سكنت هذاك المرة سكنت هنا هذاك المدة من كنت يلاه جيت حارقه وسكنت هنا عام ونص تقريبا وانا ساكنة هنايا. خرجت فيا قسما بالله المهم تخرج هاد السمنة اللي لحقت لها دابا وسمانيت وتبطبط، لحقت 62 كيلو صافي كانت فيا. خرجت من السبيطار ب 43 كيلو، كنت هنا كانت فيا 43 كيلو. وكاك راه كناكل ماشي ما كناكلش، غير هي ماكلتهم ما كتغلطش وبحال هكا ما كناكلش شي حاجة بحال عندهم عندنا نواشف بحال هكا. بلاتي ها هما حويتات سبحان الله فيها البركة تشبعين وخبيز قدك تفوتي تزيدي عليها تموتي. بسم الله. هي حق انا كانت عندي البارحة بطاطا frites، مالك ما كلاتهاش؟ بلاتي نشوفها واش باقا، مبقاتش بزاف تبارك الله. كتكون حماضت. صعبة ما بيهاش هذاك الصوص ديال الطوماط، هذاك الصوص ديال الطوماط اللي الصباح قلت لكم ما بغيتوش، ندمت عليه دابا رديته لهم في البلاطه كوعه خليته دابا كون راح نغمس فيه مع هاد الحوت. عندنا شويف ناوشه فيه. البارح انا كنحط راسي كنعس، والبارح واحد الصوت ديال واحد الطفيل باين ع bébé، الصوت ديال bébé مسكين ما رقد ما شاف، عالم الله به مسكين واش كيضرب، كيبكي يبكي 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 يبكي. وعرفتي انا مع انا كنرتاح هنا كيجيني النعاس، تخيلي انا في السابع نومه وصوتو في ودنيا، ولا ما عرفت مطحطحه كنعس هكاك بهذيك الطريقة ولا ما عرفت. اسمع هذا مسكين مصباح هو غوت. هاد اللي كيكونوا كيغوتوا كيكونوا مساكن جداد يلاه مرض، اللي كيشوفهم جايين عندو كيقايبكي، اما بحال بنتي ولا شي حد قدامت فيه المرضى صافي قطع ياس ولا عاطي مراودوه عندهم ما قدرش حل بينا. كثرت ما كيكون عندك حتى شي حل قدامك عايه كتبقى تبان لك بنينه وبن منها ما كاين، كتقولي الشاف وما يطيبش بحالها. ما عرفت واش دايرين شاف ولا شكون كيطيب لهم، واش هذا شاف اللي كيطيب هادشي؟ الا كان شاف راه ما شاف والو. شحال من عام دابا انا عندهم؟ 7 سنين من 2019 ياك. وحرام واش بدلوا النهارات ديال الماكلة، عندهم اثنين فيها واحد الماكلة فيها واحد الماكلة ما كتبدلش، كل اثنين ثلاث فيها واحد الماكلة، كل هذاك الماكلة نفسها كل ثلاث، الاربع فيها واحد الماكلة نفس الماكلة الاربع ديما هكاك. 7 سنين هما على نفس ال système. بين الشاف باقي تما خدام هو النيت، حيت مشى الشاف كون راه معاه الورقة اللي دايرين فيها اللائحة مع البطاطا جات زوينة. عاد قدرنا كلشي. اللي ممكن تخضر ويابس. لا اله الا الله محمد رسول الله. جايب لي خص حرفي لما تشرب سالا شوف والو. الله يخلف، الله يدومها نعمه، الله يقبل خير. كليت بعد رجع نعس. هي بالزوينه هنا عندي وقت النعاس، باش احسن حاجة هنا عندي وقت النعاس. كناكل نسالي ندوش نرجع نعس، نولي نفيق نولي ناكل نولي نمشي نعس، كنولي نوض كنولي نعس كنولي نفيق. صافي قال لك راه الطفلة في امان الله، رحنا في امان الله، حنا وياه في امان الله. تضحكي واش اختي حلفت لا حبسات هذاك يجونا حنا الفيضانات في مدريد. قالك ما كيجيش الفيضان حيت جات قالك في قلوزه مقلزه. المهم انا غادا نخليكم دابا، نقول لكم تصبحوا على خير. المهم انا غادا نخليكم دابا ونقول لكم شكرا لكم على التعاليق ديالكم الزوينين، كنقراهم كاملين، وكاع الناس اللي كيسولوا في ملاك. ملاك لاباس عليها بخير الحمد لله. انا لاباس بزاف بزاف حيت جايباها كاملة وقت نعاس. والله بحال خرجونا بحال خلاونا، يعني فاش ما كيكون جهدي ما ندير. المهم كنبغيكم كاملين وكنموت عليكم. ما تنساونيش من هذاك الزر، ما تنساونيش من الاشتراك في القناة وبارطاجيني مع عائلتك لما كانوش كيعرفوني. كنبغيكم كاملين وكنموت عليكم. بالسلامة، ان شاء الله غدا يخرجونا الدعوة معايا.